اليوم في حفلة مرتضى الفتيتي باش نوريك كيفاش كل شيء يصير من الصفر حتى لين يطلع scène. هذه série ادمي جرب، وين كل مرة نجرب خدمة ونعطيك اسرارها، واذا ما نوصلش 100,000 متابع قبل ما يوفى العام نحجم شعري على الصفر، فاعمل follow باش نحافظ على شعري. ويلا نبداو. اول حاجة الكراسي يتحطوا في بلاصتهم، في نفس الوقت l'équipe technique نتاع مرتضى يجيو على بكري باش يحضروا scène. احنا تو بالضبط قبل 3 سوايع من العرض، الناس البرا قاعدة تستنى. تخيل جمهورك يجي قبل 3 سوايع. من الكواليس اللي حتى حد ما يعرفها انه الفنان كيف يجي يحضروا له العشية نتاعو، بالطبيعة مش وحده، مع l'équipe الكل. شنو العشية عم سامي اليوم؟ اليوم كسكسي باللحم. من تو اقرا الحساب بعدين. مريقل. مازالوا اقل من ساعتين على العرض والكيس مسكر بالطبيعه، ترخيص من البلديه، ومرتضى وصل. في نفس الوقت اللي جي في مرتضى الجمهور بدا يدخل، وقبل العرض ب5 دقائق معنا كل تايمرز. عايشك، مرحبا يا سيدي. ايش عندك مع مرتضى؟ والله فما داخلين في الرابع عام. وقبل ب 30 ثانية من اللي يطلع على ال scène سالناه حاضر ولا لا. مرتضى؟ خويا. حاضر؟ اي bien sûr. الحفلة. ستر الله. والحفله هذه تكلفت بالضبط، منين نعرف انت؟ انا في باش نقول لك يعني منين نعرف. ما تنساش تعمل follow باش نحافظ على شعري.